السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحة بخير؟ اسمحوا لي قطعت لونغيجسترومون، عاد حطيت في لاشين لا بروميير بارتي ديال ناسيوناليتي فرونسيز. دابا راني غنعاود لكم على الدوزيام بارتي اي كومون سا ايتي باسي مون انتروتيان ا لا بريفكتور. بالنسبه جيتيو، بالنسبه للبنات اللي شافوا لا بروميير بارتي ديجا ديال لا فيديو ولا ديال هذا الموضوع المهم اللي كنهضر عليه اليوم، لا دوزيام بارتي وصلت بلي انه دخلت لعند السيده كوم كوا il était vraiment il était sympa فوالا. حاولت انها تخليني شويه اليز، عرفتني بلي كنت مستريسيه اي تو. الحمد لله سا ايتي بيان باسي. سيرتو راني طلبت بلي انه داك بركبي ديالي يخرج، ما خصوش يكون معايا، حيت لو فيت انني جوست tellement انا جو ستريس à chaque fois. فهو كيبقى كيضحك il a je peux vous dire que je peux commencer à raconter des bêtises. Voilà. Je peux dire دي كونغي كوا. اوتوماتيكمون طلبت بلي انا باش يخرج، والسيده تفهمت الحمد لله وخرجته، وبقينا انا وياها الراس في الراس. فوالا. لا بروميير كيسيون مع هاد السيده هادي، اون فوا قالت لي غادي نبداو سي بون سي بارتي، يديها على الكلافي باش تبقى تسجل كل شيء. اي حاجه قلتها. فوالا. قالت لي امتى دخلت لا فرنسا؟ داكار. quand je suis rentrée en France. Là, c'était la première question. خصك تقولي لا دات مقاده النهار والشهر والعام، ما تنسي حتى شي حاجه من هذا الشيء. قالت لي امتى تزوجت؟ quand je me suis mariée. طلبت مني on s'est rencontré où، فين تلاقينا. طلبت مني شنو هما لي الوزير ديالي انا وياه، ديزاكتيفيتي بارطاجي مع بركابي شنو هما. طلبت مني موراها علاش لحد الساعه ما دايرش الولاد. طلبت مني راه هادشي كتسولو يديها على الكلافي، كتسناني كنجاوب اوتوماتيكمون كتبقى تكتب. فوالا انتي كتجاوب، انا كنجاوب بكل تلقائيه حيت هي خلاتني ا مون دوني خلاتني اليز كوا. فوالا. بالنسبه للوزير جاوبتها بلي انه كوم كوا حنا كنسافروا بزاف. ابخي دي بوتيت اكتيفيتي بارطاجون انصامبل، ان بتي ريستو دو طون ان طون، سينما، فوالا لا مارش ماشان دي تروك كوم سا كوا. ابخي فين تلاقينا كل وحده كيفاش تلاقات مع راجلها، امتى دخلت لفرنسا كل وحده امتى دخلت، كاع كتعرفوا لي دات امتى جيتو. ابخي سولتني كيما قلت لكم على لي لوازير، سا سي بون جاوبت عليه. كونكو علاش مازال ما عنديش الولادي تو سا، بما نتوما كتعرفوا حياتي كيفاش دايره، فانا قلت لها كونكو يعني فضلت ما في بروفيسيونيل دافور عاد باش ندير وليدات. بون فوالا بريف. ابخي مورا ما قلت لها بلي انا كونكو يعني ركزت على ما في بروفيسيونيل هو الاول عاده باش نفكر باش ندير ناسس عائله وندير ولادي تو سا. Après, là, il a commencé à me poser des questions concernant mon travail, concernant la formation اللي درت، concernant الدبلوم اللي عندي، et concernant البوست اللي راني فيه دابا. يعني لدرجة أنا وسولتني فين أنا خدامة، واش من البوست فاش خدامة، وأي العنوان ديال ديك البلاصة فين خدامة فين. المهم مورا ما جاوبتها على هادشي كامل، والسي سولتني فاش خدام راجلي، وشنو كيدير، واش كتعرفي لونطربريز فاش خدام، فين راها كاينه في ديك لا فيل فاش راني ساكنه. بون دي تروك سامبل عادي، غير باش كتعرف واش راكي كتفهمي عليها، واش كتقدري تجاوبي بكل تلقائيه ولا لا، ولا بكل طلاقه. يعني ما كتضرش في هضره ولا جو سي با. بون بريف، ما عرفتش بالضبط علاش كيديو، مي اون توكا انا كنت كنجاوب بكل طلاقه، وما خاصكمش تكذبوا. هادي خاصكم يعني ننصحكم فريمون ما خاصكمش تكذبوا، حيت لو فات انا كي وصلتي لا بريفكتور فهما عارفين داروا لونكيت ديالهم ديجا، عارفين عليك كل شيء. سولتني واش انا انت شحال من خطره كنمشي للبلاد، وسولتني واش غادي نقدر نغاردي دي ليان في البلاد ديالي. قلت لها ايه، كون كوا ما فامي مي بارون تو سا راهم في البلاد، الوغ با ديكو وي شو وليجي باش نغاردي الروابط اللي كاينين.
هما عارفين. قلت لك شحال خطره كتمشي للمغرب جاوبتها بلا فيغيتي، حيت داكشي غادي تشوفو في الباسبور ديالك، يعني ما ماشي ما غاديش توضري ليها شي با زعما ان تروك سيكري تقدري زعما تخبيه. فوالا. ابخي سولاتني وي موراها سولاتني شحال كنبقى في المغرب ملي كنمشي، بحكم انني ما كنبقاش بزاف معروف عليا، كنبقى 2 سيمين ابخي كنمشي بحالاتي. قلت لها داكشي اللي كاين. فوالا. من بعد مورا هاد لي كيسيون كونسيرون لا في ديالي بيرسونيل ولا لا في اون كوبل ديالي، دازت المرحله الاخرى اللي هما لي كيسيون كونسيرون لا كولتور فرونسيز. وهاد لي كيسيون هادو خاصكم ماشي تحفظوا، تراجعوهم. يعني خصكي تعرفي شحال من حاجه على لا فرنسا. من بين السؤال اللي سولتني الاول شنو هي لا ديفيز ديال لا فرنسا. ابخي مورا لا ديفيز فرنسا سي كوا، سولتني على الرئيس الحالي ديال فرنسا شنو هو. قلت لي اعطيني 4 السميات ديال الرؤساء السابقين ديال لا فرنسا شنو هو. موراها سولتني على لو بروميير مينيستر سيكي. ابخي سولتني على لا ليبرتي سي كوا، حيت ديجا قلت لكم راه سولتني على الديفيز ديال فرنسا شنو هي. موراها سولتني على لا ليبرتي، خاصك تعطيها المفرد الصحيح ديال لا ليبرتي بالنسبه ليك سي كوا. موراها ايغاليتي فراترنيتي. ابخي قلت ليا واش ممكن نقدروا نزيدوا واحد اخر من غير هاد لي 3 ديفيز ديال فرنسا. قلت لها وي. قلت ليا بس دويت لوكيل. ابخي قلت لها دويت لا لايسيتي. موراها قلت لك شنو كتعني كلا لايسيتي. فوالا. المهم جاوبتها على هادشي كامل. ابخي موراها قالت لي دابا غادي نقدر ندخل راجلك. قلت لها اوكي. يعني انا بالنسبه ليا هادو هما الاسئله اللي سولتني بينو وبينها فقط. مورا ما دخلت راجلي عاود تاني سولاتو لي ميم كيسيون ابوبخي، فاش خدام وفين خدام، باش تاكد على داكشي اللي قلت لها واش تيفا يعني واش سي لا ميم شوز او با. ابري سولات راجلي قلت له شنو هما لي زاكتيفيتي اللي راكم كديروا اونصومبل. الحمد لله الا با راكونتي دو كونري سافا عندنا لي ميم ريبونس. اوغوزمون. حيت كاع ما وجدتوش زعما باش يحفظ ولا باش يقول ولا باش نتفاهموا على نفس الهضره. فوالا. ابري قالت لي با سا سرا تو. ابو انا فرونشمون انا فرونشمون مع ديجا مستريسيه اي تو. مي قلت لي با سي بون سي تو جيتو. قلت لك عندها كل شيء كونسيرنون الدوسي ديالي كامل مكمول، و لي ريبونس اللي بغات راه خداتهم. وقلت لي با خصني نتسنى دابا، خصني عاوتاني نرجع نتسنى. قلت لها واخا ماشي مشكل. قلت لك خصني نتسنى بين 6 شهور حتى 8 شهور تاع العام، كل على حسب لا بريفكتور ولا على حسب الديبارتمون فاش راهو كاين الواحد. قلت لها واخا. ابري سولتني واش راهو عندك البوليس ولا لا، واش يعني كانت عندي لونكيت ديال البوليس ولا لا. قلت لها لا. قلت لي بون. قلت لها وي مازال ما شفتهاش. انا صحاب لي واش سي لونكيت فوازيناج غيبقاو غيمشيو يسولوا الجيران ديالي، يعني ما كاينش اللي غيوصلني اون توليكا. فقالت لي نو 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 نورمالمون غادي تكون عندك لونكيت ديال البوليس. قلت لها داكور. بون جمعت حويجاتي، جمعت لي زوريجينال ديال داكشي اللي طلبات مني، عاوتاني جمعت الدوسي ديالي وسلمت عليها وخرجت في حالتي. هادشي اللي كاين. جلست بون كان رونديفو مع 10 25 بالضبط. خرجت مع ديك 11:20 صافي بريسك اون بين لا طونط ديجا فاش راني جالسه كنتسنى في لا لا طونط، حيت جو مابيل بلو شحال بقيت كنتسنى، وبين ملي دخلتنا عندها البيو. فوالا. المهم لونتروتيان الحمد لله سا ايتي بيان باسي ترونكيل. فوالا جو بونس يعني جاوبت على كاع لي كيسيون كاملين، ما غلطت حتى شي حاجه، حيت اختكم كانت كتحفظ. باش ما نكذبش عليكم كنت كنحفظ سي نورمال. فوالا. ابخي العشيه فيغ 14 هكاك جاني واحد لابيل.
ما جاوبتش عليه حيت ما كنعرفش النيميرو. خلى ليا ميساج فوكال. مشيت لالا عيطت على الميساج، قالوا لي لقيت بلي انا هو البوليس. البوليس قالوا لي كون كوا شوي مدام تلتال معيطين ليا بارابور على دوموند دو اللي درت بوغ اتر ناتوراليزي، وبغاو باش يهضروا معايا باش ياخذوا ان رونديفو اللي يقدر يعني اللي يقدر يكون مسلكني انا ومسلك راجلي او ميم طون، حيت حتى اونكا راجلي خاصو يكون معايا، خاصو يكون مسلكني انا ومسلك راجلي او ميم طون ومسلكهم هما. فوالا. اوتوماتيكمون وانا ما تصنت الميساج فوكال هزت التليفون عيطت له. عيطت له تلاقيت مع واحد السيد ابار بونجور بونجور فوالا شوي مدام تلتال، راه عيطوا ليا، راه تصنت لي ميساج فوكال سيتي كونسيرنون تيل سوجي فوالا. ابخي قال لي اي أه... تقريبا قلت له واش ممكن الا كان ممكن سيت ابري حيت فريمون خديت لا جورني راجلي خدها لا جورني الوغ tu vois سي با غاف سا با مومبوتي نون بلو باش يجي عندي شي حد في الجور ميم. باغ كونطخ قال لي نو ما يمكنش، فخدينا رونديفو ابري 3 جور، موراها بثلاث ايام. موراها بثلاث ايام فيكسينا رونديفو اونصومبل كاملين، حيت طلب مني باش يكون راجلي معايا وقال لي راه محتاج شي وراق وجديهم ليا مورا ما غنجي. قلت له داكوغ شنو هما؟ هزيت الورقه وستيلو كنكتب الفوتوكوبي ديال ليفغي دو فامي، السي في ديالي اجور، فوتوكوبي ديال الكونطرا ديالي ديال الخدمه، لوريجينال ديال الكونطرا ديالي، فوتوكوبي ديال الدبلوم ديالي لوريجينال اوسي، لي 3 بولتان سالير ديالي ديال لي 3 موا ديرنيي كوا. بيان سور لي فوتوكوبي حيت ما كانتش لي زوريجينو، وطلب مني لي فوتوكوبي ديال ما كارت سيجور، لا كارت ديدونتيتي ديال راجلي، فوتوكوبي ديال لا كارت ديدونتيتي تاع راجلي، وطلب مني شنو طلب مني مازال ah oui une lettre de motivation. alors CV à jour une lettre de motivation les photocopies ديال diplôme وديال وديال carte séjour et carte d'identité de mon mari ou les photocopies ديال le contrat de travail ديالي et bien sûr les originales aussi يعني les originaux pardon حتى هما معاهم. فوالا. ولا ليتر دو موتيفاسيون راه كاين ليكزومبل في الانترنت تاع البنات، غتدخلوا للانترنت طابيو جوجل اون ليتر دو موتيفاسيون بور ايتر ناتوراليزي اوتوماتيكمون يعني كيبانوا عندكم شله امثال وشله دي زيكزومبلير ديال هادشي. انا كتبتها بيديا، من الاحسن تكتبوها بيديكم يعني ما تحاولوش تكتبوا في البيسي باش تامبريميو ابري، il vaut mieux كو تكتبوها بيديكم نتوما. فوالا هادشي اللي كاين. موراها بثلاث ايام جا عندي جا صونا كيعرف كيما عارف النمره ديال التليفون ديالي، عارف النمره ديال الدار سي نورمال فوالا ما محتاج حتى شي حاجه توريها ليه. فجا عندي بوحدو جا واحد السيد ماشي جاو بجوج، جا واحد وجا ولابس عادي يعني ما غاديش تقولي بلي انا سي ان بوليسيان كاو داكا. جا لابس سيفيل ترونكيل. بونجور بونجور دخلنا جلس في الصالون معنا، بروبوزيت عليه واش باغي كافي، قال لي وي جو فو بيان. جبت الكافي جايبه معايا دي بتي بسكوي دي تروك كوم سا فوالا. المهم ضيفت السيد قبل ما يجي عندي حيت قال لي 15 تجي عندك، ولات 15 بيل بوال عيط لي قال لي سمحي لي غنطلع واحد ان كاردور. قلت له ماشي مشكل سي با غاف، وفعلا تعطل ان كاردور بيل بوال يعني 15 ايكار صونيت كتصوني نيشان. المهم بالتوقيت داكشي حيت ما نعاودش لكم يا الخلعه تلقي مني والخلعه تلقي مني. يا بخي با كيما قلت لكم بروبوزيت عليه واش بغا كافي قال لي وي. فمشيت صايبت الكافي. ف اسو مومون لا كان كيهضر مع راجلي بون سافا وزيلي بيان في فخوا ناشا يعني عادي كيدخلك عادي وجالس واحد ما عمرك شتي ولكن جالس في وسط دارك وصاحبي. ايوا مورا ما صايبت الكافي ضيفناه وجلست جايبه الدوسي ديالي داكشي كاع اللي طلب مني ايتو وحطه حدايا. Après, voilà, vous avez fait la demande, machin et tout. J'ai dit oui. Ah bah, Galia, bah, Galia,
واش عيطوا لي لا بريفكتور واش من شحال هادي باش دوزتي لونتروسيون ديال لا بريفكتور. قلت له لا، قلت له راه في الجور ميم فاش راك معيطي ليا وهذا سي تو. قال لي داكا اوكي با صافي با زعما ماشي بزاف، حيت قال لك توصلنا بالدوسي وي وكان علينا نديرو لونكيت صافي ان مومون. باغ كونطخ مع كون كوا زعما راه عندهم دي بروبليم مع لي غريفي وهذا، فما قدروش زعما ما يقدروش يسيروا لي دوموند فيت في كو. مي لوجيكمون خاصهم كيدير البوليس هو الاول، عاد باش لونتروتيان ديال لا بريفكتور. فوالا. مي انا داكشي عندي داز بالمقلب اصلا، كلشي كيدوز عندي بالمقلب دي فوا. موراها سي بون قال السيد بخي قال لي عاودي ليا على حياتك شويه، هز ورقه وستيلو بقى كيكتب. قلت له من امتى؟ قال لي عاودي ليا على لونفونس ديالك، عاودي ليا على الطفوله ديالك فين دازت. عاودت له النيفو سكولير اللي عندك، علاش، واش خدمتي في البلاد، حيت انا عندي ان باك بلو دو، فقال لك علاش ما كملتش. فوالا دي كيسيون كوم سا عادي، ولكن بقى كيكتب. يعني ما بقاش السيد كيكتب. ابخي امتى جيت وانت تعرفت على راجلي، وفين تعرفنا انا وراجلي، حيت هو سبحان الله كان في المغرب وكيعرف المغرب مزيان. ففين تعرفت انا وراجلي عاودت له هذا، بقينا كنضحكوا شويه تو. ابخي داز قال لي شنو درتي من اللي جيتي لدابا، يعني من نهار اللي جيتي حطيتي راسك في هاد لافرونس شنو درتي، يعني باختصار عاودي لي شنو درتي. فعاودت له داكشي اللي كاين، كون كوا جيت درت الفورماسيون ديالي، ومورا الفورماسيون ديالي خديت الدبلوم ديالي، ومورا الدبلوم ديالي قلبت على الخدمه، درت دي ستاج، كنت في الانتيريم. ولا هنا حبسني. شحال بقيتي عاد باش لقيتي فورماسيون، ومورا ما لقيتي فورماسيون واش لقيتي خدمه فيت في، وشحال بقيتي مع لا بواد دانتيريم. ودابا ملي سنيتي الكونطرا ديالك امتى سنيتيها وفين كانوا كيعرفوك. قلت لهم راه كنت انتيغيمير وكنت خدامه عندهم واحد 3 موا طون انتيغيمير، ابخي عجبتهم الخدمه ديالي، ابخي خداوني. فوالا. المهم يعني جي با رونكونتي دي كونري، ما كذبتش، قلت داكشي اللي كاين بالضبط، يعني في التفاصيل وبالديتاي داكشي اللي كاين. ايوا وي با قال لي كوكي داكا. ابخي عاوتاني بدا كيقيد ابخي قال لي ouais, bah, ça fait 5 ans, il a dit. Bah, ça va, vous avez presque tout fait, quoi. سولني متى شرينا الدار، سولني آه، سولني على الكونطرا ديالي متى سنيتها، سولني على دي تروك كوم سا كوا. معليش يعني كونسيرنون جوست حياتي فقط. ابخي رجع لراجلي. راجلي قال ليه سافا زعما واش ما كانوش عندي دي ديفيكولتي باش انني نتيغ دغيا وهذا، حيت بحكم ان راجلي صافي دي زاني هو هنا تو سا. ابخي عاود له عادي كيهضر تو. فوالا. موراها سي بون سا ايتي بيان باسي. ابخي بقى كيشرب الكافي ديالو ان بتي مومون، بقى كيكتب، ما عرفتش اش كاين كيخربق تماش كيكتب. ابخي قال لي طلبت منك شي وريقات tout à l'heure. قلت له وي. قال لي وريهم ليا، عطيهم ليا، عطيني هذه كيقولها لي وحده بوحده. بون ان كونسي البنات، الا غادي ديروا بحال هكا، يعني الا غير كتوجدوا الدوسو ديالكم ولا عندكم هكاك مونكي دو بوليس عندكم في الدار، وبغيتو توجدوا الوراق ديالكم في اي مجال ولا اي حاجه، في لا كارت دو ريزيدون، في لا كارت سيجور، في لا دوموند دو ناسيوناليتي، اي حاجه، ضروري ومؤكد كل مره تحطوا لوريجينال مع فوتوكوبي لتحت. ما تلفوش تبقاو تقلبوا فينا هما لوريجينال فينا هي لا فوتوكوبي نو. خاص داكشي يكون يعني منظم بروبر بيان في كوا. لوريجينال الفوق، تحت منها فوتوكوبي. انا كنعطي مثلا ملي قال لي راه طلبت منك شي وراق وهذا، يعطيهم ليا، كيقولهم ليا واحد بواحد، ماشي مشكل. عطيتو لوريجينال ديال الكونطرا ديالي، تحت منها فوتوكوبي، قرا لوريجينال، عطيتو فوتوكوبي، رجع ليا لوريجينال حطيتو ابار. ليفري دو فامي عطيتو لوريجينال معاه لداخل فوتوكوبي، خدا فوتوكوبي رجع ليا لوريجينال. سي فاسيل بالنسبه ليك انتي،
وباش ما تتلفيش en plus même pour lui غادي يقول tu vas voilà comme quoi c'est une dame bien organisée quoi. يعني ما غاديش انت تجي تحلي الدوسي وتلفي وتقلبي على ورقه وعلى اختها فين كاينه ويلي فوالا نو il faut pas toujours l'original fort photocopie لتحت. Voilà, après, c'est bien. C'est facile à faire et comme ça que tu organises ou vite fait quoi. Alors, غدا كاع الورق اللي طلب مني السي في ولا ليتر دو موتيفاسيون ديالي حتى هما معاهم شرب الكافي ديالو. ابخي قال لي من هنا ل5 سنين القدام فين كتشوف في راسك. هذا ما واحد السؤال ما توقعتوش نهائيا حيت يعني بحكم بارك الله الحداقه ديالي راكم هكا تعرفوني يعني شفت كاع في جوجل يعني نقول لكم قريت على جوجل تقريبا في كونسيرنو هذا السوجي هذا قريتو كامل مي هاد لا كيسيون ما طاحتش ليا في البال ما قريتهاش يا اختي ما قريتهاش يا خواتاتي والله ما قريتها. من هنا ل 5 اش فين كنشوف راسي فوالا. قلت له لا ريبونس ديالي ديسي 5 قلت له كنشوف راسي عندي وليد ولا بنيه. قلت له كنشوف راسي غادي ندوز نولي شاف في الخدمه ديالي. قلت له ديسي 5 غادي تضحكوا عليا مي فغي اون فغي كنشوف راسي فرونسيز و فوالا يعني غتولي عندي ناسيوناليتي فرونسيز وغنشوف راسي بلي انه غيولي عندي الحق انني نصوت وغادي نصوت سي تو. ابخي قال لي با سي بيان اي تو فوالا. ابخي قال لي زعما كون كوا راه فكرت في الطريقه هو باش فكر. انا قلتها بكل تلقائيه هو قالها لي بطريقه باش شافها. قال لي خديتي تا فامي دابور فكرتي في تا فامي دابور ابري تا في بروفيسيونيل ابري يعني مون انتيغراسيون ان توكا في الاخر. bah d'ici 5 ans après خديت ناسيوناليتي ولا ما خديتهاش دو فاسون يعني داكشي اللي ناويه ندير اون فغي الا سيدي ربي كتاب وكمل عليا بيان سور هادشي اللي كاين. ابخي قال لي سيتي كو encore la question après oh là là اه وي سي فري. قال لي واش ما عندكيش دي زاموند نو بي يعني واش عندكيش دي زاموند ما مخلصاهمش. قلت له على حد علمي لا انا ما عندي دي زاموند وما كان اصلا جو غوسوا با داموند صراحه ما الحمد لله كنسوق وما عمرني درت شي حاجه وما عمرني حرقت شي ضو وما عمرني حرقت شي ستوب وهذا الحمد لله. قلت له على الحد العلم ديالي حيت بتيتر يعني كاينه شي حاجه مازال ما وصلتنيش ممكن مي على حد العلم ديالي لا لي زامبو ديالي مخلصاهم لا تاكس دابيتاسيون ديالي مخلصاها لا تاكس فونسيير ديالي مخلصاها جي با داموند كونسيرون مون بيرمي كوا كوم كوا جي توجور مي 12 بوان فوالا. بقى كيضحك كمل الكافي ديالو وهز حويجاتو والسلام عليكم وصيفطو حتى لبرا وقلت له بسلام عليك اي ميرسي وهو يمشي. هذا ما كان. اه نسيت كاين واحد السؤال مهم طرحته عليا هذيك السيده ديال لا بريفكتور باغ كونطخ راه يلاه تفكرتو سمحوا لي. قالت لي علاش باغا تولي فرونسيز علاش بغيتي تكوني فرنسيه ولا علاش بغيتي تاخدي الجنسيه الفرنسيه. ما غاديش نجاوبكم على السؤال شنو قلت انا مي حيت كل وحده والدافع ديالها الاساسي علاش باغا تولي فرونسيز. هذا السؤال طرحته عليا كان تقريبا مورا ما كملت لي كيسيون ديال لي فيون كومون او بيان ديال لي كيسيون كوبلا. السؤال الاول كان لا ديفيز موراها علاش بغيت نولي فرونسي. وسولتني سؤال اخر اسمحوا لي انا تفكرته خانتني شويه الذاكره اليوم. قلت لي واش انا تسجلت في شي اسوسياسيون واش كندير شي عمل جمعوي دي تروك كوم سا كوا. فداكشي اللي تسجلت فيه قلت ليها داكشي اللي ما تسجلتش فيه ما تسجلتش فيه. المهم ما خصكمش تكذبوا خلاصه القول بلا كذوب عافاكم.
فوالا. كنتمنى نكون اني فدتكم التجربه ديالي. المهم راني مدوزه لونكيت ديال البوليس، وراني مدوزه l'entretien في لا بريفecture. الحمد لله tout ça a été bien passé. دابا سي كيسيون داتونت، كنتسنى يعني شنو غايقولوا ليا وباش غادي يجاوبوني ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنتمنى خير ان شاء الله، وكنتمنى ناخدها في اقرب وقت ممكن. فوالا فوالا. كان هذا هو الموضوع ديال اليوم. درتو على جوج الاجزاء، دو بارتي اون فيت، حيت لا فيديو كتكون طويله بزاف. لا بروميير بارتي راني حطيتها ديجا في لاشين، الا دوزيام بارتي ان شاء الله غادي نحطها تو سويت ابري مورا نقطع هذا لونجسترومون ديال لا فيديو. كنتمنى فريمون نكون فدتكم في هذا الموضوع هذا، ومرحبا باي سؤال كيف ما كان النوع ديالو. باغ كونطخ خليو ليا لي كومونتير عافاكم تحت هاد لا فيديو هادي باش نقدر نجاوبكم تحت هاد لا فيديو اوسي. باش كل وحده فيكم قرات ولا كان عندها شي سؤال وحطاتو وجاوبتها، اللي جايه من بعد باغا تسولني نفس السؤال تلقى ديجا يون ريبونس بلي انها مكتوبه وكاينه. وني بيان داكوغ البنات. فوالا كنتمنى نكون واضحه بزاف هادشي اللي قلت كامل في لي ديتاي كاملين. يعني فريمون جي اوبليي جي تو دي دو ا جوسكا زد. دعيو معايا انني نتوفق و... ويا ربي يا ربي يا ربي ما يخليونيش نتسنى بزاف حيت جوني ماغ ديجا سا برون دو طون. كيسيون دو طون صعيبه شويه. فوالا. تهلاو ليا في ريسكم، يا على بروشين ان شاء الله. بسلامه، بيزو.